هذه رسالة للتلفزيون العمومي الجزائري والمسؤولين تاعو، بما انه هاد الايامات هادو راكو قهمتونا بالاخبار تاع الجيران باللي بلد الجيران راهو في حالة واحتجاجات وغير الاخبار عليهم برك. انا اولا كمواطن راك تقدم لي المعلومة، نهضروا واقعة. انا شخصيا لا تهمني اخبارهم كامل. لو كانوا موا مثلا راكو تقدموا الواقع تاعنا تاع الصح، معليش، قال صحافة يهضروا منا وزيدوا نهضروا عليهم. ولكن الحقيقة أن الأخبار التي تهمني أنا كمواطن، والله غير ماشي عندهم فيضانات ولا، أنا تهمني لو كان تحكي لي الواقع تاعي، باسكو الواقع تاعنا تاع الصح والله غير ما كنت هضره. في التلفزيون راكو تقولوا باللي كاين بنوات، أنا الواقع تاعي عندي 4 أيام وأنا حاصل بزوج بنوات فيهم لابسي قد هاك، دونجي خطر عليا كي نكون نمشي، ودرت والله غير ما لقيتهمش كامل. ونهار نلقاهم ان شاء الله معرفه ومن هنايا راح نلقاهم بالك تريبل تاع الثمن تاعهم. هاد الاخبار هادو مثلا الواقع تاعي، لو كان تحكيو عليهم تما كنت تحكيو على المعيشه تاعي. احكيو لنا على الغلق تاع كلش، هذا بياسه صغيره هكذا تاع الطاقه، اش اللي طلع الطاقه دير واقيلا واحد 10000 فلاشين باب زوار دور عليها كومبلي ما تلقاهاش. حكيو لنا على البرودوي تاع العينين، كنت نشريه ب60000 تاع الخارج، تنقطع كامل ولا كاين واحد سواقيلا لوكال ولا هكذا تسومتها 30000، كي ولا وحده ولا يدير 60000 ومن ولا يدير 80000 ومن ولا يدير 150 ويزيد يضر العين. هاد العفسه لو كان تهضروا عليها انا هذه حاجه تهمني ونحس بلا كنت تهضروا على الواقع تاعي. حكيو لنا على السوق السوداء تاع الاورو، كي تجي خارج من البلاد يدوموندي لك ورقه باللي مثلا قال 7500 اورو راك مخرجهم من البنكه، والديواني على بالو وانت على بالو والعالم كاع على بالو باللي احنا رانا نشريو الاورو من السوق السوداء. كل واحد في حومته وين، من السكوار ولا تشري من عند بوشي ولا من عند خباز ولا من عند ريستورون الى اخره. احكيو لنا لا يا سيدي على رونديفو تاع الفيزا اللي المفروض المواطن الجزائري يكون مكسل في دارو بتليفون يحكمو باطل، واللي راهو يتباع ب 12 مليون، فساد ديريكت ولا ما يروحوا الدراهم. هذا هو الواقع تاعي، ماشي مناطق الظل تاعهم اذا صب الثلج فيهم ولا الى اخره من هذه الاخبار اليوميه. وما كان لا تبدا باك زعما اعداء الوطن ولا يا اخي، ما نشر وراء البحار، انا في قلب الجزائر اون ديريكت من القبه، انا عايشين الشارع ونعرفوا الواقع. الميساج المهم اللي حاب نلحقوا للمسؤولين تاع التلفزيون العمومي، اهم حاجه انهم ما لازمش ينساو انه هذا الجهاز هذا رسمي يمثل الدوله الجزائريه. صحيح انه هناك حرب اعلاميه لا شك، هذه كاين حرب سيبرانيه على الجزائر، هذه ما فيها حتى شك، ومن عده اطراف ماشي غير من طرف النظام تاع الجيران. ولكن التلفزيون الرسمي والله العظيم غير اكبر من انه يطيحوا له النيفو تاعو والهيبه تاعو بهذه الاخبار اليوميه. هاي طيحت الشتاء عندهم، ها مواطنين خرجوا يا سيدي عبالك. ما في اطار الحرب كاين تكنيك خو، كاين قنوات ما بين قوسين خاصه يجاوبوا هما بالنيفو تاعهم، كاين صفحات فيسبوك، كاين قنوات الكترونيه، هادو ما عندهم السمعه يخافوا عليها. بصح باش نطيحوا بجهاز رسمي هذه ما كاش منها، لازمش نرجعوه تحريشه. لك على بالكم باللي صفحه الفيسبوك تاع التلفزيون العمومي اباك تخرج تحت اسمه باللي هذه الصفحه ميديا كونترولي باغ ليتا دو سو بيي اونتر بارونتيز الجيري. تخيلوا برانيه هكذا دول واحده اخرى يشوفوا هكذا، وديجا تفكروا مثلا سنه 2009 حرب اعلاميه مع خاوتنا في مصر، واحد 30 ولا 40 قناه مصريه يسبوا في الجزائر الحكومه، يسبوا الشهداء تاعنا. لو ان تي في وحدها، ما كاش كاع قنوات خاصه، كلمه ما نطقوهاش اذا تشفاو. ماكسيموم هما حدهم كامل. كي دات مصر كوب دافريك في الاخبار قال لك انهزم منتخب غانا بلا ما جبدوهم في النهائي زعما. سوسيتي الماكسيموم تساو شنو ابري عوام تشوف باللي قاعد التلفزيون الجزائري هيبه. انا اليوم التلفزيون الجزائري ما نكذبش عليكم شخصيا ما نشوفوا غير اذا كان ماتش. بصح حنا مهما نعرفوه من بكري زعما قال نهضروا نقولوا حطبه وقديم كاليتي قديمه خرده لي زيميسيون قرعه، بصح ماغريتو التلفزيون الجزائري عامه محترم. مثلا ما يجوزلكش عفسه اخلاقيا عيانه، باسكو تلفزيون رسمي يمثل الدوله الجزائريه.
تسمى ما بيناتنا سيوي زعما نقصروا عليه بصح انا قدام الناس والله غير غادني. لذلك لازم نستحفظوا على الصوره تاعو لانه جهاز رسمي. ان شاء الله الرساله هذه تكون مفهومه، وجسبر ان شاء الله تلحق هذه الرساله. وبارك الله فيكم، واعطيونا رايكم في لي كومونتير.